السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لأول مرة يشوف قناتي يشترك فيها وفعلوا زر الجرس. اتفرجوا على الاعلانات يا جماعة، فضلا بس وليس امرا. اتفرجوا على الاعلانات، يا ريت كل اللي بيشوف القناة وبيشوف الفيديو يتفرج على الاعلانات. انا هنا بقى هعمل لكم اكلة حلوة، الريش الضاني. الريش يا جماعة مش للشوي وبس، لا المفروض كانت للشوي على فكرة. لا، بس والله العظيم بجد انا عندي اكلها كده احسن من المشويه. الريش يعني بتتعمل في حاجات كتير، مش شرط شوي. خلاص بقى بلاش الحاجات التقليديه، كفايه التشويحه الحلوه دي. فهنا بقى شايفين بقى اللي هو متحمر تحت ده، كانت حته دهنه حلوه كده بتاعت الريش، فانا قطعتها ورحت محمراها ورحت نازله عليها بالريش، فكانت مجمده فسبتها لحد ما فكت. وبعد كده يا جماعه والله العظيم 3 لو شفتوا ولا شميتوا الريحه تحفه. وبعد كده شوحتها بقى كده حلو لحد ما فكت واتحمرت، ورحت نازله عليها بالبصلايه عشان البصله ما تتحمرش، يعني عايزاها تتشوح بس. اللحمه طبعا كانت اتشوحت. بصوا بقى، انا نفسي بجد تجربوها وتشموا الريحه وتذوقوا الطعم، وخليكم معايا بقى الفيديو للاخر عشان تعرفوا. هنا بقى كنت بسلق لحمه بلدي عاديه، علشان خاطر اللي ما بياكلش لحمه ضاني ياكل اللحمه العاديه. طبعا سليق اللحمه ده انتوا عارفينه يعني. انا هقول لهم بقى تجيبوا ميه نظيفه عادي معدنيه. حلو الكلام، احنا بنستخدم ميه معدنيه يا جماعه، ما بنستخدمش ميه الحنفي، الفلتر يعني. وبعد كده تغسلوا الحله كويس جدا وتحطوا الميه، وبعد كده تسيبوا الميه تغلي شويه، وبعد كده تجيبوا اللحمه من الفريزر وتفكوا الكيس، وبعد كده تشطفوه، وبعد كده يتفك، وبعد كده نحطه في الحله، وبعد كده خلاص، ونحط بصلايه وملح وفلفل. شاطره يا ياسمين. هنا بقى كنت شوحت اللحمه ورحت نزلت عليها بصلصه الطماطم، ومعلقه توم كبيره. ليه بقى؟ قولوا لي انتوا ليه. عشان يبقى طعمها حلو. لا، خليكم معايا وانا هقول لكم ليه. ما تقولي لهم ليه؟ لا هقول لهم ليه. انا حطيت القوطه ومعلقه توم، هقول لهم دلوقتي. انا عارفه. هسيبها بقى لحد ما تتسبك حلو. انا شايفين بقى، شايفين اللون، شايفين الحلاوه. يعني انت حطيتي التوم عشان يبقى اللون كده؟ لا، انا بتكلم على التسبيكه ولون الطماطم. طب ما تقولي التوم هيبقى امتى؟ عشان احط الباميه. انتوا شايفين يا جماعه؟ شايفين انا قاعده جنبيها؟ شايفين بقى قرن الفلفل ده بيودي الباميه يا جماعه. يا لهوي على الباميه، يعني ما شاء الله اللهم بارك، حاجه تانية كده خالص. شايفين يعني اصلا الباميه كانت صبحه ومورده مورده ومحمره وكل حاجه. مورده ولا مورده؟ مورده. رقه. يا رقيقه. هنشوح بقى كده الباميه مع الصلصه وقرن الفلفل بقى الحلو ده، وبعد كده هننزل عليها بقى بحبه شوربه، ونسيبها بقى تستوي. احلى حبه باميه هتاكلوها في حياتكم بالريش الضاني، احلى حبه باميه. بصوا مش هتنسوها. جربوها بس كده وادعوا لي، وشموا بقى الريحه وذوقوا بقى الطعم والفلفل بقى الحراق، يعني حاجه كده اللهم بارك. شايفين العظمه؟ انا عايزه اشدها من الحله. شايفين ما شاء الله. هنا بقى طبعا كانت استوت. شايفين بقى، انا عماله اطلع في اللحمه. انا عايزه حته يا جماعه، وانا انا كلت. ما خلاص، ما خلصت بقى. انا كل ما بشوف الفيديو ببقى عايزه اعمل تاني. احنا شبعنا باميه السنه دي يا جماعه، بس هجيب انا بقى منين ان انا لحمه ريش تاني بقى ضاني؟ خلاص اللحمه خلصت، اللي كانت عندنا خلصت. هنا بقى لحمه اعتبرها ضاني وكل نفس. هنا بقى طبعا كنت غرفت في الطباق وغرفت الرز والشوربه واللحمه المسلوقه. بصوا يعني الاكل بيتكلم عن نفسه، انا مش هتكلم. انتظروا في فيديو كده انا هعمله جديد كده، فانتظروا فيديو كده معين. شايفين الباميه؟ هعمل لكم فيه مفاجاه. واو، صح. مفاجاه في مفاجاه اكتر من الباميه الحلوه دي. لا، في اكل انا ريقي يجري عليها. صدقوا بقى، انا هقوم اعمل باميه الصبح باذن الله، عشان انا بسجل الفيديو ده بالليل. انا هقوم اعمل باميه الصبح عشان الفيديو ده بقى له يجي 3-4 ايام وكان مركون في التليفون. فانا بقى دلوقتي شفت الفيديو، لا انا عايزه باميه يا جماعه. تصدقوا بقى انا هعملها؟ لا هعملها بجد، هعملها. قولوا لي بقى ايه رايكم في الوصفه وفي طريقه الباميه الحلوه ديت والريش الجميله بتاعمر. وما تنسوش تعملوا لايك وتتفرجوا يا جماعه على الفيديو للاخر، والاعلانات يا جماعه. مع السلامه.